إذا متعودين دائما على نفس نوع الشوربة، اليوم أريد أغير لكم الفكرة. شوربة الشوفان خفيفة، مكوناتها بسيطة وطعمها طيب إذا سويتوها بالطريقة الصح. فخلونا نصلي على محمد وآل محمد ونبدي هالوصفة خطوة بخطوة. بقدر على النار راح أضيف زيت الزيتون أو زيت عادي، وراح أضيف بصلة صغيرة الحجم مقطعة. أحمس البصل إلى أن تبرز رائحته. بعدها راح أضيف مكعب ماجي، وراح أضيف ملعقة صغيرة لكل من الكزبرة والكمون، 7 بهارات وفلفل أسود، وأنطيها تقليبة مع البصل حتى تبرز الرائحة مالتها. وراح أضيف ملعقة كبيرة من معجون الطماطة وأعطيها تقليبة سريعة. وهسه نضيف مقدار كوب من الطماطة المقطعة، أنطيها تقليبة ويا بقية المكونات. وأضيف مقدار نص كوب من المي. أغطي القدر وأترك المكونات على حرارة هادئة. بعد 3 دقائق على حرارة هادئة تكونت عندنا الصلصة. هسه راح نضيف كوب من الشوفان. أقلب الشوفان بالصلصة إلى أن يتشرب كل الصلصة. وهسه راح أضيف مقدار كوبين من المي، وعلى حرارة أعلى من الهادئة إلى أن تتفتح حبات الشوفان. اتفتحت ويانا حبات الشوفان. وهسه نكمل الوصفة. راح نضيف هسه التوابل اللي هي عبارة عن القرفة، الدارسين، الملح والنومي بصرة، وعندي ربع كوب من الكرفس المثروم ناعم. أقلب المكونات وأضيف وياها 5 أكواب من المي. هسه راح أتركها على حرارة هادئة، وضروري التقليب بين الحين والآخر لأن الشوفان يلتصق بقاع القدر. ومن تبدي الشوربة بالغليان راح أضيف مقدار نص كوب من الشعرية، وأيضا أغطي القدر وأتركه على حرارة هادئة إلى أن تنضج الشوربة تماما. وهنا صارت شوربة الشوفان جاهزة ويانا بهالطريقة السهلة والنتيجة اللي ترضيكم من أول ملعقة. إذا جربتوها راح تصير من الشوربات اللي ترجعون لها كل مرة تحتارون. خفيفة ومشبعة ونكهتها طيبة. لا تنسون تكتبوا لي رأيكم ومنو كان متردد يجربها وصار من عشاقها. وألف صحة وعافية.